Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer un cake roulé à l'orange, super bon. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش انديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد الكيك غولي بالبرتقال رائع، كيجي لذيذ بزاف، نتمنى يعجبكم. وبالنسبه للمكونات غادي نحتاج البرتقال، ليزورانج، الزبده، لو بور، ثلث كاس د الحليب، لو لي، السكر، لو سكر، فرينه لا فارين، 4 ديال البيضات، لي زو، تقريبا 2 معالق ديال الحليب، لو لي، والنكهه ديال البرتقال، لاغوم دورانج كي بي ايتر رومبلاسي بار لو زيست. بالنسبه لنكهه الاورانج تقدروا تعوضوها بمبشور برتقاله. خديت البرتقال وقطعته شرائح رقيقه دائريه. جي كوبي لي زورانج en fine rondelle. غادي نحتاج تقريبا 2 ديال البرتقالات في واحد الكاسرول فوق النار. dans une casserole sur le feu وضعت الماء والسكر. غتلقاو ان شاء الله المقادير بالضبط في صندوق الوصف. j'ai mis de l'eau et le sucre. une fois le sucre a fondu, j'ai mis les tranches d'orange. وضعت هذوك لي طرونش ديال البرتقال في هذاك الماء اللي مع السكر، وغادي نخليهم يغلاو باش يتسلوا. مره كنحيد هذيك الرغوه. j'enlève la mousse de temps en temps. les oranges sont cuites. je vais les mettre sur le papier pour absorber l'eau. وضعتهم فوق الورق ديال المطبخ باش ينشفوا. ودابا غادي نحضر الكيكه في واحد الكاسرول فوق النار. وضعت الحليب dans une casserole. j'ai mis le lait. غادي نضيف ليه الزبده. je rajoute le beurre. كما كتشوفوا معايا الكاسرول الاخرى رجعت هذاك الماء ديال البرتقال باش يزيد يتسل. sur ma deuxième casserole sur le feu, j'ai remis le sirop à l'orange. غربلت الفرينه. j'ai passé la farine au tamis. غادي نضيفها لهداك الخليط ديال الحليب والزبده. je vais la rajouter au mélange de lait et le beurre. غادي نخلطهم مزيان. هنا عندي النار مطفيه. j'ai éteint le feu le temps de mélanger le beurre et la farine et le lait. je rallume le feu pour sécher ma pâte. عاود شعلت النار باش نشف هذيك العجينه. كنحصلوا على هذا القوام texture qu'on doit obtenir. من بعد خديت هذاك البيض، غادي ندير بيضه كاملها و3 ديال الصفر د البيض. dans un bol je vais mettre un œuf entier et 3 jaunes d'œuf. ضربت هذوك البيضه الكامله مع 3 ديال الصفار وغادي نضيفهم على 3 المرات الخليط ديالي. je rajoute les œufs à mon mélange en 3 fois. et à chaque fois il faut bien mélanger les œufs avec la pâte. ضروري تقسموا البيض على 3 المرات، حيت الا درتوه مره واحده العجينه غادي تجرى. ملي ديروا المره الاولى البيض تجمعوا العجينه، تعاودوا ديروا المره الثانيه حتى تكملوا البيض اللي عندكم. وضعت العجينه ديالي
فواحد الزلافه وغطيتها بالفيلم اليمونتير باش ما تنشفش. j'ai mis ma pâte dans un bol couvert de film alimentaire pour qu'il sèche pas. غادي نطلع هذوك البيض ديال البيض. je vais monter le blanc en neige. je rajoute le sucre. نضيف السكر شويه بشويه وانا كنطرب. غادي نضيف النكهه ديال البرتقال. جو راجوت لاغوم دورانج. كما قلت لكم تعوضوها الزيت ديال البرتقال. خديت لاباط ديالي غادي نضيف ليها هادوك 2 المعالق ديال الحليب. جو راجوت لي 2 cuillères de lait à ma pâte. en mélangeant. نخلط وانا كنضيف الحليب. نضيف البيض ديال البيض. نخلط واحد شويه مع العجينه. جو راجوت le blanc d'œuf. D'abord mélanger une petite quantité avec la pâte. Après mélanger le reste. C'est préférable avec un four pour ne pas faire tomber le blanc. الأحسن نديرو هاد العملية بالفوي بالطراب اليدوي باش ما يهبطش لينا البيض. خديت واحد المول دهنتو بالزيت باش يلصق ليا الورق ديال المطبخ. بالنسبه للمول تاخذ واحد المول مربع 25 على 25 او لا 22 على 28 يكون ما يكونش كبر من هكا. dans un moule j'ai mis un peu de l'huile pour tenir le papier. وضعت عليه البرتقال اللي غسلت. j'ai mis les tranches d'orange. ومن بعد غادي نعمر هو الاول الفراغات بالعجين. je vais verser la pâte d'abord sur le vide. تقدروا ديروا العجين في واحد البوش. pouvez mettre la pâte dans une poche à douille. سخنت الفران على 165 درجة. j'ai préchauffé le four à 165 degrés. الكيكه ديالي غادي طيب في حمام مريم ما بين 45 حتى 50 دقيقه. يعني خديت واحد البلاطو ديال الفران درت فيه الماء السخون وعاد حطيت المول. mon gâteau va cuire dans un bain-marie entre 45 et 50 minutes. Donc sur la plaque de four j'ai mis de l'eau chaude. après j'ai mis le moule كما كتشوفوا معايا. هنا الصوره ما واضحاش بزاف. على ما طيب الكيكه ديالي غادي نحضر الكريمه. je vais préparer la crème en attendant. خديت هنا الجبن الابيض لو فرomage بلون. هنا تقدروا تستعملوا اي فرomage توفر عندكم يعني بيرلي او لا جوكي او الماسكاربون. ضفت ليه الحليب المركز المحلى. j'ai rajouté le lait concentré sucré. من بعد غنضيف ليه شويه ديال السكر لو سكر. نخلط المكونات مزيان. نضيف الزبده لو بور. ودائما ما بين مكون ومكون نخلطو مزيان باش ينسجموا العناصر. دابا غادي نضيف عصير الحامض. j'ai rajouté le jus de citron. خديت الكريمه السائله وطلعتها مع شويه ديال السكر تقريبا معلقه. j'ai fouetté la crème fraîche avec une cuillère de sucre glace pour avoir une crème chantilly. وغادي نضيفها الخليط ديال الفرماج. je rajoute ma crème
au mélange de fromage. انا نحاولوا نديروا بحركات دائريه وغير بشويه باش ما تهبطش لنا الكريمه. بعد ما طابت الكيكه غادي نوضع فوق منها ورق المطبخ وغادي نقلبها في صينيه واحده اخرى. Je vais retourner mon gâteau. غادي نبدا غير الدوائر ديال البرتقال بهذاك السيرو اللي خليته زاد تاع السل. Je vais badigeonner les rondelles d'orange avec le sirop que j'avais préparé. نغطي الكيكه ديالي بالبلاستيك الغذائي. هنا من الاحسن نعاود نوضع واحد الورق مطبخ، انا نسيت ما درتوش. C'est mieux de mettre le papier sulfurisé sur le film alimentaire en plus. Moi j'avais oublié. غادي نحيد هذيك القشره الفوقانيه. Je vais enlever la partie supérieure de mon gâteau. نقطع الجوانب حتى هما. Je coupe aussi les extrémités. وغادي نوضع الكريمه ديالي. Je vais mettre la crème sur mon gâteau. غادي غير ندهن الجوانب ونخلي الكريمه في الوسط ديال الكيكه. Je vais étaler un peu de crème sur les côtés et je vais laisser la grosse partie au milieu. وبفيلم غذائي غادي نحاول نجمع الكيكه على شكل رولو. الا خرجت لي الكريمه من الجناب ماشي مشكل، نقدر نعاود يعني نجمعها. بالفيلم الغذائي وبورق المطبخ غادي نلوي مزيان باش نعاونها تبقى ملويه. نجمع الجوانب ديال الورق. Je ferme les côtés du papier. عاود درت ليها البلاستيك من الفوق وغادي نخليها في الثلاجه من الاحسن ليله كامله. J'ai mis le film sur mon gâteau. Je vais le garder au frais minimum 6 heures voire une nuit. من بعد ما دازت المده كما كتشوفوا معايا الكيك غولي ديالي حيدته من الورق وحيدته من البلاستيك وقدمته على هذا الشكل هذا. مون كيك اي بري كما كتشوفوا معايا كيجي صراحه كيجي المنظر ديالو زوين بزاف والمذاق رائع. حاولت نذوق واحد شويه ولكن ما قدرتش نحبس. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، وإلا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mardi prochain inchallah à 15h pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الثلاث مع الجوج مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.